ما يقصد إرضاء رب العزة والجلال ولا يقصد الحصول على الأجر الأخروي. الله المستعان. يقرأ ورده من أجل أن يحفظ من السحرة والحسدة وأهل الشرور. يا أخي اقرأه ليرضى الله عنك، ربك الذي خلقك خله يرضى عنك. الله المستعان. كذلك انوى أن تحصل على أجر الآخرة بهذا الذكر، وما جاء تبعا من الحفظ ومن ابتعاد هذه الشرور عنك ليكن تابعا. أعظم ما بلينا به أن نقصد بأعمالنا الدنيا، وإذا وصل ذلك إلى العبادات في الدعاء وفي الذكر، وبعض حتى يصل إلى الصلاة. ليش تصلي؟ قال عشان أنجح. الله المستعان. إيه عشان تنجح في الآخرة. النجاح الدنيا سهل، ما جاء في الدنيا تبع. الله المستعان. قال تعالى: كلا بل تحبون العاجلة وتذرون الآخرة. الله المستعان. ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه. الله المستعان. بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. من كان يريد العاجلة عجلنا له فيها ما نشاء لمن نريد ثم جعلنا له جهنم يصلاها مذموما مدحورا. اللي أعمالك كلها للدنيا ترى لنار جهنم، حتى ولو كان عابدا، إن عبادته لم يرد بها الآخرة. كما قال تعالى: من كان يريد الحياة الدنيا وزينتها نوفي إليهم أعمالهم فيها وهم فيها لا يبخسون أولئك الذين ليس لهم في الآخرة إلا النار وحبط ما صنعوا فيها وباطل ما كانوا يعملون. إذن لابد أن تكون نياتنا أخروية. أخروية. ومن أراد الآخرة وسعى لها سعيها وهو مؤمن فأولئك كان سعيهم مشكورا. عندما يأتينا بعض الأشخاص ويقول المنافع الشخصية لا تقدمونها على المنافع العامة، نقول هذا غلط. ناظر مصلحتك الشخصية بس مصلحة الآخرة. متى نظرت إليها جاءت المصالح الدنيوية العامة والخاصة وكل شيء.